すべてのユミルの民に継ぐ俺の名はエレン・イエーガー。始祖の巨人の力を介し、すべてのユミルの民へ話しかけている。السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بالأصدقاء في فيديو جديد. أنا أعلم أنكم اشتقتم للنظريات وأغلبكم بدأ يتخلى عن نظرية تغيير النهاية. هذا الفيديو سيكون جواب لكل من بدأ يتخلى عن النظرية، وأرجوكم يا أصدقاء تابعوا الفيديو من البداية حتى النهاية لتفهموا أعظم حبكة في تاريخ الأنمي. في نهاية المقطع سأعطيكم تاريخ نزول الفيلم المكمل لأحداث القصة بالدليل القاطع، وكما عودتكم قناتكم المتواضعة. لا تنسوا اللايك، النشر والاشتراك، ولنبدأ على بركة الله بعد هذا الفاصل. طيب محمد، هل ستختلف نهاية الأنمي عن نهاية المانجا؟ ما هي التوقعات؟ وهل هناك أي تصريحات رسمية من قبل المؤلف أو حتى الاستوديو المنتج؟ في تكتم كبير على العمل، هل بينتهي في الانمي ولا لا، لكن الواضح انه ما راح يقدر ينهي احداث العمل في الانمي، فممكن يكون في سبين اوف او فيلم. هذا الاشاعات الدارجه حاليا. يعني مستحيل الدسامه هذه تنتهي في فتره بسيطه زي كذا. نعم يا مقدمة قناة العربية، فأكيد نهاية أنمي هجوم العمالقة ستكون مختلفة عن نهاية المانجا. للأسف سألت الشخص الغلط الذي لا يتابع المانجا، فما دمت تحدثت عن اختلاف النهايتين فأكيد وصلتك النظرية. قصة هجوم العمالقة يا مقدمة القناة الفاضلة قصة تدور في 3 حلقات زمنية، أو يمكننا أن نقول 3 جداول زمنية. جدول زمني أول هو الحلم الطويل الذي ظهر في الفصل 138، وجدول زمني ثاني يمثل لنا المانجا، وجدول زمني ثالث يمثل لنا الانمي. ان تكرار ايسياما للرقم 3 طوال قصته يعتبر شيئا دائما لوجود 3 جداول زمنية. فإيرين مجرد طفل يحاول جاهدا الحصول على حريته من خلال مغادرة الجدران 3، او يمكننا ان نقول يحاول مغادرة الحلقات الزمنية 3. فالجداول الزمنية 3 توازي لنا 3 شخصيات رئيسية في القصة، وهم إيرين، آرمين، وميكاسا. وتوازي ايضا 3 أصوات: سور روز، وسور ماريا، وسور سينا. وايضا لا ننسى 3 فيالق الجيش: فيلق الحامية العسكرية، وفيلق الشرطة العسكرية، وفيلق الاستكشاف. السور الاول هو اول جدار يسقط في القصة، سور ماريا، المكان الذي عاشت فيه ميكاسا وإيرين، وهو يمثل لنا الجدول الزمني الاول، والذي يطابق لنا ايضا حلم الفصل 138 الذي عاشت فيه ميكاسا وإيرين في بيت واحد. ولا ننسى ان سور ماريا هو مكان وجود فيلق الحامية العسكرية بشعار الوردتين. الجدار الثاني هو جدار روز، الجدار الذي يوجد فيه فيلق الشرطة العسكرية، الجدار الذي تحدث فيه العدالة، وهو يمثل لنا المانجا أو الجدول الزمني الثاني، ويرمز له بشعار الحصان، حيث تحققت رغبة آرمين بإيقاف إيرين وإحلال السلام بتكوين صداقات مع دول العالم الناجية من هدير الأرض. لكن فشلت الخطة في الأخير، وراحت تضحية إيرين بنفسه هباء سودا. الجدار الثالث هو جدار سينا، والأكثر حماية، حيث يقيم الملوك، وهو مكان تواجد الملكة هيستوريا. فهيستوريا غالبا سيكون لها دور مهم هي وطفلها في نهاية الانمي، فبخلاف المانجا التي لم نرى منها اي شيء يذكر. فالجدول الثالث يمثل لنا الجدول الزمني التالي، وهو الانمي، المكان الذي سيحقق فيه إيرين حريته، ويمكننا ان نرمز للانمي بشعار فيلق الاستطلاع أجنحة الحرية. الانمي هو الخط الزمني الذي سيتوقف إيرين فيه عن الاستيقاظ في كل مرة تريد ميكاسا رؤيته مرة اخرى. لطالما ذكر إيرين انه ولد في هذا العالم، وهذا العالم سيكون الانمي. استمر دافع إيرين للحصول على الحرية حتى بعد وفاته، حيث عندما سأل آرمين إيرين عن سبب قيامه بتفعيل هدير الأرض قال: لا أعلم، لطالما كنت هكذا منذ ولادتي. فكيف يعقل أن إيرين يريد عمل شيء ما ولكنه في نفس الوقت لا يعلم السبب في رغبته؟ إيرين جدول المانجا لم يرى ذكريات أبعد، أو يمكننا أن نقول أنه حجبت عليه بعض الذكريات. فكما نعلم قوة العملاق المهاجم تكمن في رؤية ذكريات
ذكريات مستقبلية للحامل الذي يليه، وإيرين ليس لديه وريث مستقبلي، وبالتالي سيكون إيرين جدول الأنمي هو الوريث المستقبلي لقوة العملاق المهاجم. إيرين الأنمي حجب على إيرين المانجا ذكريات تدمير جزيرة البارادايس لكي يكون لإيرين الأنمي هدف من أجل القتال وكسر حاجز الجدران الثلاثة أو الجداول الزمنية الثلاث. قبل مدة طويلة تحدثت عن أحد الرموز التي ظهرت في مقطع لينكد هورايزون الخاص بأغنية قداس الفجر. هذا الرمز هو رمز الأوروبورو، أو ما يطلق عليه الثعبان الذي يأكل ديله. هذا الرمز مرتبط بدرجة كبيرة مع الطيور، فدعونا نرى هذا الارتباط. الطيور من أقوى تلميحات هاجيمي إيسياما على اختلاف نهاية أنمي هجوم العمالقة عن المانجا. إن بحثنا عن رمزية الطيور في أغلب الثقافات الأخرى سنجدها ترمز للتجديد، الخلود والانتقال بين الحياة والموت. فرمز الحياة والموت بالنسبة للمجتمعات والثقافات الغربية هو الأوروبورو، يرمز له بالثعبان الذي يأكل ديله. قبل نزول الحلقة السابعة يوم الأحد الماضي، الملحن الشهير ساوانو الذي لحن أغلب أغاني هجوم العمالقة في المواسم السابقة نزل فيديو موسيقي لأغنية Call Your Name، حيث استعملوا مرة أخرى رمز الأوروبورو في المقطع كما يظهر لكم في الصورة. فهذا الرمز تحدثت عنه قبل مدة طويلة في هذا الفيديو. فالرمز يعني الحياة الجديدة، الحب الأبدي، اللانهاية، دورة الموت والولادة والدمار والتجديد الذي ذكر في أغنية بداية البارت السابق. ولا ننسى أن رأينا في أغنية نهاية البارت السابق أيضا طائر الفينيق المعروف عنه في الأساطير يموت ويحيا من رماده في دورة ولادة جديدة، وهذا ظهر لنا أيضا من خلال أغنية بداية هذا الموسم، حيث إيرين تلاشى كأنه سراب. وكما قلت لكم سابقا أن ذلك المشهد هو تلميح لولادة إيرين من جديد كطائر الفينيق وانتقاله من الخط الزمني للمانجا في اتجاه الخط الزمني الخاص بالأنمي. لو عدنا للصورة الخاصة برمز الأوروبورو سنجد أن الرمز عبارة عن حلقة مكسورة. وتذكروا جيدا يا أصدقاء أننا لم نرى كسر دائرة الكراهية في نهاية المانجا، وهذا ما أظهرته لنا الصفحات الإضافية. في فيديو الملحن ساوانو يشير فصل الديل والفم إلى أن الحلقة مكسورة، وهذا ما سنراه في نهاية الأنمي، حيث سيتم كسر دائرة الكراهية التي امتدت ل2000 سنة. رمز الأوروبورو غالبا ما نجده على هذا الشكل، حيث الرأس يأكل الديل في سلسلة لا نهائية من الولادة والموت. لكن من خلال مقطع قداس الفجر ومقطع الملحن ساوانو تم وضع شعار الأوروبورو مكسور وغير مكتمل، وهذا لن يدل إلا على فوز إيرين في الأنمي وإيقاف دائرة الكره وطمس تاريخ 2000 سنة. في فيديو الملحن ساوانو أيضا ظهرت لنا الغابة والشجرة التي ترمز لمكان دفن رأس إيرين، وأيضا ظهر الصقر الذي يرمز لفالكو الذي سيكون له دور مهم في نهاية الأنمي. وحسب توقعي واستنادا لنظريتي التي تقول أن إيرين كان مسجون في المسارات ويراقب العالم عن طريق الطيور، وهذا سبب رؤيتنا لفالكو في مشهد الذكريات كما أنه رأى شيئا ما. لاحظوا جيدا النظرة التي على فالكو. شاهدنا أيضا في المقطع إيرين يتمشى في الرمال نسبة لرمال المسارات، وكأن إيرين ينتظر شيئا ما أو شخصا ما، مثله مثل الطفيلي في الحلقة الخامسة الذي انتظر يوما لتسقط في الشجرة. وكذلك إيرين يا أصدقاء كان ينتظر في المسارات شخصا ما ليعيد تشغيل الخط الزمني الثالث والأخير، وهذا الشخص هو آخر آكرماني ممكن تبقى على الحياة، الفتى في الصفحات الإضافية. مرارا وتكرارا تحدثنا عن علاقة الأرقام بقصة هجوم العمالقة، فتواريخ نزول كل ما يتعلق بالقصة مرتبط دائما بالأرقام 1 3 9 و13. نزل هذا البارت يوم 9 من الشهر الأول لهذه السنة، وسينتهي هذا البارت مع الحلقة 12 يوم 3 شهر إبريل. توقعنا سابقا أيضا النقطة التي سيختلف فيها الأنمي عن المانجا، وبالضبط بعد نهاية الفصل 131، وهذا مدعوم بكلام المحرر نفسه بذكره أن المسار الذي اختلف سيختلف مرة أخرى. المسار اختلف في المانجا عن مسار الحلم، والاختلاف الثاني سيختلف مرة أخرى عند الفصل 131. عدد دقائق الأوبنينج والإندين هي دقيقة و31 ثانية، وهي الرقم 131 ليست صدفة. نهاية أنمي هجوم العمالقة ستكون في الفيلم، وسيكون تاريخ عرضه في سنة 2023، وهناك احتمالين بخصوص الشهر الذي سينزل
سينزل فيه الفيلم، إما الشهر الثالث أو الشهر التاسع. بدأت المانجا سنة 2009 وستنتهي كنهاية أصلية عبارة عن فيلم في سنة 2023. إن سألتموني يا أصدقاء لماذا لا ينهيها إيسياما في سنة 2022 وبهذا يعزز حبكة مرور 13 سنة على القصة، فالجواب واضح ومخطط له منذ البداية. إيرين لن يموت في الأنمي، وبذلك سيتخطى عتبة 13 سنة مدة لعنة العمالقة. هنا نكون وصلنا للنهاية أصدقاء، لا تنسوا اللايك، النشر والاشتراك، وأراكم في فيديو جديد.